هاي بدك يا ورود، هاي ولا هاي؟ هاي كبيرة. هاي يجوز بدك هاي ولا هاي؟ بطاطا. بطاطا؟ لسه ما فتناش على الخيارات. نيجي على الخيار الأول. مايونيز حار، مايونيز بارد. يا عيني يا عيني، دافشنا هون سلطات. طب حط هاي هون بعدين نسولف. وها ونفتح الصدر الكبير. شو جويته ها؟ تعرف؟ ما الذي في داخله؟ قليل الأخير ها. قليل الأخير، نفتح هون هيك. لا تمد ايدك، ماشي؟ شو فيها؟ شو فيها هاي؟ هي بطاطا. بطاطا يا معلم، شاورما هاي. هاي هيك شاورما سوبر. طيب نفتح اللي هون. هاي فيها شيء. نفتح اللي هون. يا سلام على عمك ابو خليل. خبز. أوه، خبز، خبز بس، في خبز؟ ايوه، هون مش عارف شو اسمها هاي. محمرة، محمصة. نحطه على جنب ويبعد عنكم الذنب. اوه، انها دجاجة كبيرة. يلا اختار، دجاج ولا شاورما يا ورود؟ دجاج ولا شاورما؟ شاورما. قول شاورما. شاورما. شاورما بدك. يلا جود، دجاج ولا شاورما؟ هذا بتاخذه مع الدجاج او الشاورما، هاي او هاي. الان بدنا دجاج ولا شاورما؟ شو هاي؟ دجاج. دجاج. ممتاز يا ورود، دجاج. خذ خذ ذوق، خذ خذ ذوق.